soit f la fonction définie sur 1 plus l'infini par f de x تساوي racine de x carré moins x moins 2x. On désigne par cf sa courbe représentative dans un repère. وقال لك السؤال الأول comparer x carré moins x ou x moins 1 demi au carré. باش نعمل comparaison في السويت في الفونكسيون ديما فرد ميثود اللي هي شنو هي بالطرح. نعمل طرح يعني نعمل x carré moins x moins ما بين قوسين هاكا نقلت الأولانية نطرح من الثانية x moins 1 demi au carré. نطرح قداش تجي تولي x كاري موان x موان ما بين قوسين هذه يبقى مركب x كاري موان 2 ab يعني موان 2 في ال x في الان دمي بلس موان 2 في ال x في الان دمي بلس ان دمي كاري تولي x كاري موان x موان x كاري وهذه وين تشطب تبقى كان موان x موان x تولي بلس x و ان دمي كاري هي 1 sur 4 وراها الموان هذيك تولي موان 1 sur 4 و بلس اكس موان اكس تشطب و اكس كاري موان اكس كاري تشطب وتولي النتيجة موان سكات. مادام النتيجة موان سكات يعني عدد سالب مادام الطرح هذا سالب يعني 100% الأولاني أصلا الثاني. نطرحوش كي كنقارنو نشوفو الصغير إلى الكبير هو اللي يعطي سالب. دونك شنو نستنتج اكس كاري موان اكس بالحق أصغر من اكس موان ان دمي و كاري. هاكا باينة. هذاك السؤال الأول. السؤال الثاني اون ديدوير ملي قبلو يعني ملي قبلو اون ديدوير اف دي اكس موان ان دمي اف دي اكس اصغر او تساوي موان ان دمي موان اكس. هذه باش نبين هذيك مادام اون دمي وصل اللي قبله. وشنو العلاقه ما بين اف دي اكس والاكس كاري موان اكس؟ هذه ثم علاقه صغيره. اف دي اكس هي راسين اكس كاري موان اكس موان 2 اكس. يعني نبدا باللي قبله نبدا بالحق اكس كاري موان اكس اصغر من اكس موان ان دمي وكاري. ومن بعد شنو نعملها راسين على اليمين وراسين على اليسار. راسين دو اكس كاري موان اكس اصغر من راسين دو اكس موان ان دمي وكاري. الكاري والراسين باش نحيو بعضهم تولي فالور ابسولو تولي راسين دو اكس كاري موان اكس اصغر من فالور ابسولو دو اكس موان ان دمي. اما انا نعرف الاكس وين موجود نخدم في الدومين ان بلس انفيني. مادام اكس ابارتيان ان بلس انفيني يعني الاكس بوزيتيف والاكس موان ان دمي بوزيتيف. مادام الاكس موان ان دمي بوزيتيف نجم نحيو فالور ابسولو اش يبقى راسين دو اكس كاري موان اكس اصغر من اكس موان ان دمي كاو. هذا يصنعنا الراسين دو اكس كاري موان اكس. ليف دي اكس ماهوش راسين دو اكس كاري موان اكس برك زيد شنو موان 2 اكس. دونك لازم نزيد موان 2 اكس على اليسار موان 2 اكس على اليمين تولي راسين دو اكس كاري موان اكس موان 2 اكس اصغر من اكس موان ان دمي موان 2 اكس. وتولي هذه اف دي اكس وهذه شويه سامبليفيكاسيون اكس موان 1 موان 2 اكس تولي موان اكس موان 1 دمي. دونك كاين النتيجه. باهي السؤال اللي بعده قالك كالكولي الوغ يعني من اللي قبل وفي اللي قبله عندنا اونكادرون صراحه من اللي قبله شنو عندنا حصر نتاع اف دي اكس. عارفين حصر نتاع اف دي اكس دونك نستعمل الحصر هذا. باهي دونك مالا باهي نمشي مالا سي نحسب ليميت في البسافيني نتاع هذا اللي على اليمين اللي هو موان اكس موان دمي واللي هو قداش يجي موان انفيني. مالا الاف دي اكس ليميت تاعها في الانفيني هي اقل من موان انفيني. وشكون اللي اقل من انفيني؟ موان انفيني. مالا تستنتج ليميت في البلسافيني نتاع اف دي اكس هي النتيجه الاخرانيه واللي هي موان انفيني. جاوبنا على السؤال هذه بارتي 1 جاوبنا حدا هنا. باهي اون ادمي بور تو اكس اون ادمي يعني خذها ديريكت غير ما تبينها. اف دي اكس اكبر من موان اكس حاجه خذها حاضر. كالكولي ليميت بالبلسافيني نتاع اف دي اكس سور اكس. مادام السؤال اللي قبله يعني حاجه عطاك حاجه بالحصر يعني زاد هذا ليميت في الانفيني نتاع اف دي اكس سور اكس باش تعمل بالحصر. باهي اما لازم نصنع اف دي اكس على اكس هذه اف دي اكس برك. باهي دونك يعني نعرف اللي اف دي اكس حسب السؤال اللي قالوا من الاول قال اكبر من موازا موان اكس اكبر من موازا موان اكس. باهي مالا اف دي اكس على اكس والاكس موجب اكبر من موازا موان اكس على اكس. بون ظاهر هذيك باش تعملوا بالبسافني ماهوش بيجي بالبسافني باش يجي موازا اكبر من موازا شكون برشا عدد. دونك ماهيش فكره باهيه كي نعمل حصر على اليمين برك. دونك باش نزيد حاجه اخرى من الجهه الاخرى انا نعرف زاد اف دي اكس اصلا من قديه في السؤال اللي قبله من الاول بايناه اصلا من موازا دمي موان اكس يعني نجم نستعملها زاد هذيك اصلا من موازا دمي موان اكس. مالا تولي اف دي اكس على اكس اصلا شنو اصلا زاد من موازا دمي موان اكس على اكس. هكا سي عملنا حصر نتاع اف دي اكس على اكس. مالا فيهم نحسب ليميت نتاع اف دي اكس على اكس نحسب هذايا اللي على اليمين واللي على اليسار. ليميت في البسافيني نتاع موان اكس على اكس باش تاخذوا قوه كبيره على قوه كبيره خاطر بولينوم على بولينوم تولي البسافيني نتاع موان اكس على اكس وشطب تولي موان 1. وليميت في البلس انفيني نتاع موان ان دمي موان اكس على اكس
كيف تمشي تاخذ القوة الكبيرة على القوة الكبيرة تولي بلس انفيني تاع موان إكس على إكس وتولي موان 1. الاستنتاج ليميت بلس انفيني تاع اف دو إكس على إكس هي النتيجة الأخرانية واللي هي موان 1. مادام هذا مشيت موان 1 وهذا مشيت موان 1 يعني بصح تمشي موان 1. باهي اللي بعدها 3 تو مونطي كو بوغ تو إكس أكبر واحد اف دو إكس بلس إكس تساوي الإكسبرسيون دي. باهي اف دو إكس بلس إكس تحس اللي هو اف دو إكس كان فيه راسين فوق يا أخي راسين هبط مادام راسين هبط دونك شنو عملنا؟ عملنا كونجوغي. دونك نبدا ب اف دو إكس بلس إكس تساوي اف دو إكس نقل اللي هي راسين دو إكس كاري موان إكس موان 2 إكس موان 2 إكس بلس إكس. باهي نسامبليفيها شويه تولي راسين دو إكس كاري موان إكس موان 2 إكس بلس إكس تولي موان إكس. وقلنا على خاطر راسين الفوق ولا اللوطه في الاكزرسيس يعني ظاهر عملنا كونجوغي دونك نعمل كونجوغي تولي شنو راسين دو إكس كاري موان إكس نضربها فيش في راسين دو إكس كاري موان إكس بلس إكس وكيما ضربت الكونجوغي هوب نقسم عليه راسين دو إكس كاري موان إكس بلس إكس تولي ليميت في تولي مش ليميت هي جوست كالكول ا موان بي في ا بلس بي تولي الاول كاري راسين دو إكس كاري موان إكس كاري موان ثاني كاري على راسين دو إكس كاري موان إكس بلس إكس. الكاري ما باش نحي راسين تولي كاري باش نحي راسين تبقى كاين إكس كاري موان إكس موان إكس كاري على راسين دو إكس كاري موان إكس بلس إكس. هوب شطب بون ظهرت الراسين اللوط صافا. اما الفوق هو قال موان 1 يعني إكس تنحى ومادام الإكس تنحى يعني لازم نخرج إكس اون فاكتور تولي موان إكس على خرج إكس اون فاكتور من اللوطاني إكس في واحد القوس هذا الاولاني راسين دو إكس كاري موان إكس تقسموا على الإكس بلس إكس على إكس يعني بلس 1. الإكس والإكس يشطبوا هاكا ظهرت الفوق موان 1. أما اللوطة راسين على حاجة وين نحب راسين كبيرة دونك من الإكس ردها شنو هي راسين دو إكس كاري تولي راسين دو إكس كاري موان إكس على راسين دو إكس كاري الإكس ولا راسين دو إكس كاري أما علاش على خاطر إكس موجبة كان جيت الإكس سالبة متوليش راسين دو إكس كاري. نذكر بالقاعدة كي سي إكس موجبة وقتها إكس تساوي شنو راسين دو إكس كاري سي إكس سالبة وقتها إكس تولي ما عادش راسين دو إكس كاري تولي موان راسين دو إكس كاري. احنا هنا إكس موجبة ب بلس 1 تولي موان 1 على راسين كبيرة نتاع إكس كاري موان إكس على إكس كاري بلس 1. توا نقسمك الإكس كاري هذيك تولي موان 1 على راسين إكس كاري على إكس كاري تولي واحد إلا إكس على إكس كاري إلا واحد على إكس بلس 1. لقينا نتيجة سهلة. هو لويش يسأل في هذا خاطر باش يسأل على ليميت اون ديدوير كو لا دروا دلتا ديكواسيون إيكغيك قال هذيك هي اون اسامتوت. القاعدة نتاع الاسامتوت هي ليميت في الانفيني نتاع اف دو إكس إلا ليكواسيون تاع الاسامتوت يعني إلا موان إكس موان دومي وتولي ليميت في البلس انفيني تاع اف دو إكس بلس ان دومي. اف دو إكس بلس إكس خدمناه قبل يعني نمشي نقل هاك اللي خدمناه اللي هو ليميت في البلس انفيني هاي موان 1 على راسين دو 1 موان 1 سور إكس بلس 1 صباح الخير بلس ان دومي. هاكا هو اخر حاجه نعوض 1 سور لانفيني 0 تولي هذه راسين دو 1 هي قري 1 زيدها 1 تولي 2 تولي موان 1 سور 2 هذه كل موان 1 سور 2 وزيدها 1 دومي دونك تولي نتيجه 0. وهذيك هي القاعده نتاع الاسامتوت ما هو ليميت في الانفيني تاع اف دي اكس الا ايكغيك لازم تجي اف دي اكس الا ايكغيك هذه وهي القاعده نتاع الاسامتوت. وقال لك مونطري كو ايكغيك قال موان اكس موان 1 دومي اي اون اسامتوت. القاعده لازم تحسب ليميت في الانفيني تاع اف دي اكس الا ايكغيك لازم تجي قدام لازم تجي صفر. اف دي اكس نقلتها ايكغيك زاد نقلتها ونشرت الموان حاجات هكا. باهي اف دي اكس بلس اكس هذا خدمناه قبل هو هذا نمشي نقل هذايا في عمر نقول نعوض اف دي اكس اي نقلت هذيك بلس ان دومي وهذا هو ليميت حاضر يعني 1 سور لانفيني 0 وزيدها 1 تولي هذه كلها راسين دو 1 هي 1 بلس 1 تولي 2 تولي موان 1 سور 2 بلس ان دومي تولي 0. ملا ساي مادام جيت صفر ملا y égale شنو moins x moins 1 demi est une asymptote à courbe de f au voisinage de plus infini. هي القاعدة هي هذه كي تحسب ليميت في الانفيني نتاع f دي x إلا y وتجي صفر وقتها courbe de f admet une asymptote oblique d'équation y égale ax plus b
au voisinage de plus l'infini كنحسب لي بوزيسيون اللي شنو في السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده قال البوزيسيون، يعني البوزيسيون كيفاش نعرف؟ نعرف السيني نتاع الطرح اللي عملناه. الطرح اللي عملناه هذايا موجب ولا سالب. القاعده هي هذه في البوزيسيوناتيف، كان اف دو اكس الا اي موجبه يعني راهو الفونكسيون اكبر. مادام الفونكسيون اكبر يعني كورب دو اف اي او دوسو فوق. وكان اف دو اكس الا اي سالبه وقتها اف دو اكس كورب دو اف اي او دوسو دو دلتا. احنا فتنا صفر هذيك الليميت صفر، اما تو باش نعاود نعمل نعمل اف دي اكس ال اي باش نعرف السين تاعها. اف دي اكس ال اي هي خارجه موان زان على سين دو ان موان ان سور اكس بلس ان هذيك موان ان دمي. اما هذه مش موان دمي بلس ان دمي، مانيش تحسب لها باش تعرف السين تاعها باش تعرف السين تاعها بشكل هذيك. الحمد لله اكس ابارتيان على بلس انفيني، مادام اكس ابارتيان على بلس انفيني انا عندي باش نبدا، يعني راح نبدا باكس اكبر او تساوي واحد. نبدا باكس اكبر او تساوي واحد، نبدا بشويه بشويه نبدا نزيد حتى نعمل الحاصل تاع هذا الكل. نبدا اكس اكبر من واحد ولا ان سور اكس اصغر من واحد كي نعمل اما رجل اصغر واحد صحيح اما يبقى موجود زاد. هذا ديما نحافظ على حساب نتاكد السبب. نضرب في المعطى موازنه ان سور اكس وليت هذا نضرب في المعطى موازنه وضرب في المعطى يزيد. ومن بعد ديك الان اللي ان موان سور اكس اللي هي الان والزيرو عمل راسين دو ان موان سور اكس، راسين تاع ان هي ان وراسين تاع زيرو هي زيرو. ومن بعد زيد الان راسين دو ان موان سور اكس بلس ان، زيد الان هذا تولي دو وزيد الان هذا تولي ان. نعمل مقلوب ان سور راسين دو ان موان سور اكس بلس ان تولي هذه نعمل مقلوب نتاعها وتولي ان دومي وتاع المقلوب نتاعها تولي ان. نعطيو في الموان راسين دو ان موان سور اكس بلس ان ضرب في الموان هذيك تولي صار تولي موزان ودير في الموان تولي موازن دومي. مثلا شنو زيد الان دومي يزيد ان دومي تولي موازن على راسين دو ان موان سور اكس بلس ان بلس ان دومي. هذه زيد ان دومي هذه زيد ان دومي زيد ان دومي تولي اصلا نقدر ان دومي موازن على زيرو وهي موازن دومي. نطلع الطرح هذا ايش بيه سالب وديما سالب. مادام في اكس على اي سالبه من كورب دو اف اي شبيه هي الصغيره اللي اي